السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في وصفه جديدة مع شيوات لاله. في الوصفة نتاع اليوم ان شاء الله غادي نديرو حاجة دي كاع الناس تبغيها، غادي نديرو المحاجب. شكون فينا ما يبغيش المحاجب سخونين وحارين؟ كاع الناس تبغي المحاجب. راهي ساهله ماهله، faut juste الوقت، faut juste تعطوها شوية وقت. هذا ما كان. Après la préparation elle est très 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 facile. Du coup, pour les ingrédients، عندنا زوج كيسان كيما هادو تاع السميد رطب، السميد كاع رقيق كاع رقيق كاع رقيق. Donc juste pour info، هاد la pâte قادرة تخدموا بها المحاجب، قادرة تخدموا بها المدلوك، قادرة تخدموا بها مسمن، c'est la même pâte. دروك الا تقبضي هاد la pâte صافي راكي قبضتي la pâte تاع ثلاث صوالح ولا اربعة. وقلنا في les ingrédients عندنا هاد الكاس اللي راكم تشوفوا فيه، هاكا شوية كبير. Donc انا عندي زوج كيسان. دروك انني درت الكاس الاول parce que هاد الكيس عندي غير زوج. Donc هنا عندي زوج كيسان تاع هاد la semoule، نزيد معاها كيله نفس الكاس تاع الفرينة. Donc زوج كيسان تاع السميد مع كاس تاع الفرينة. Donc غادي نزيد معاها شوية تاع الملح. الملح عينك ميزانك، ديري واحد نص مغرف كبيرة تاع الملح. و une petite astuce، انا غادي ندير معاها شوية تاع الخماره تاع ال gâteau. Donc انا كان باقي لي غير شوية في le sac، donc غادي ندير غير شوية، voilà. Donc الفايدة تاعها هادي انه تساعدك على التوريق تاع la pâte، donc la pâte تاعك تجيك vraiment feuilletée، تجيك vraiment مورقه. Donc ça بالنسبة للخماره c'est pas une obligation، الناس اللي ما تبغيش ديرها ولا ما عندكش ما ديريهاش، ولا عندك c'est encore plus. Donc c'est juste تعاونك على التوريق تاع la pâte تاعك. شوية ما دافينا وغادي نبدا نعجن غير بالسياسة. ان شاء الله راكم ملاح مع ال confinement. حنايا الدعوة طولت عندنا، bon ما عندنا ما غادي نديرو، معليش، الى الفايدة تاعنا وتاع الناس c'est pas grave. Donc هاي العجينة هي تلمدت، خلوها شوية طرية، نيبسوهاش، نعطوها حقها تاع الماء. Donc العجينة تاعي هاي انا نوري لكم petite astuce ديروها باش العجينة تاعكم تريح. Sachet كيما نقولوا ولا sac تاع البلاستيك normal. غادي شنديروا له هاد المساخن اللي كان عندي، غادي نغطسو هاد الشكاره، نغطسوها في هاد الماء ونحلوها، وغادي نجيبو العجينة تاعنا ونديروها داخل في هذاك ال sac. Voilà كيما راكم تشوفوا العجينة تاعنا. Donc شمخنا هاد le sac تاع البلاستيك في هذاك المحامي، كل محامي نشمخوها ونديرو ديك العجينة ونزيدو غير شوية ما على هذيك العجينة ونخلوها تريح. Voilà كيما راكم تشوفوا نخلوها حتى لساعة، حتى لساعة ونص تريح على غرضها، ماناش مغصوبين façon. Donc راني رجعت هنايا باش نخدموا la sauce تاعنا. Donc بالنسبة la sauce انا كيفاش غادي نخدمها، انايا هنايا عندي 5 حبات تاع بصل، انا غادي نخدمها بالزروديه تكون معاها. Donc عندي 4 حبات تاع زروديه، عندي واحد حار، عندي 2 حبات تاع طوماطيش كاملين، وعندي حبات تاع الثوم. وبالنسبة للتوابل انا غادي ندير غير الملح، شوية ملح شوية حرور، غادي ندير لها شوية حار en poudre وشوية تاع راس الحانوت. دروك هنا انا راني طحنت كلش. هنايا هذوك ال5 حبات تاع البصل راني طحنتهم مع هذاك الحار. راني هنايا les carottes تاعي راني طحنتهم، طوماطيش انا غادي نزيد نعاونها بال purée tomate و les épices les mêmes. نجيب هذاك البصل تاعي المحاجب لي بالزروديه ولا ب les carottes، ننصحكم تجربوها والله غير وصفه هايلة. بصل غادي نزيد عليه هذاك الحار مليح la grippe. Donc نخلي هذاك البصل تاعي يتقلى. Donc هنا البصل تاعي راح تقلى، غادي يطلع فيه هذاك الماء تاعو، غادي نزيد له les carottes اللي هما تاني رابطيتهم. ونخليهم ثاني يتقلاو معاه، ما نزيد عليه والو، ما نديرلهش الملح parce que كون ندير له الملح غادي البصل هذاك ما يطلقش الماء تاعو. Donc نخلي les épices حتى مع التالي. Donc هنا راه البصله تاعي وهذيك الزروديه راهم vraiment تقلاو. Donc غادي نزيد عليهم هادو زوج حبات تاع طوماطيش اللي قطعتهم. وغادي نزيد عليه purée tomate. تبغوا ديروا هاد la purée تاع الطوماط، تبغوا ديروا tomate concentrée كيما تبغوا. Donc الا درتو هادي ما ديروش الاخرى. الا كثرتو tomate concentrée قيسوا معاها مغرف سكر باش تقلعوا هذيك الحموضيه، هذيك l'acide تاع الطوماطيش تاع. Donc voilà. Donc هنايا نجي غندير عليه شوية ملح. Donc ديروا مغرف تاع ملح ولا عينك ميزانك، انا ندير عيني ميزاني. غندير عليه شوية تاع الحرور، وغادي نزيد عليه شوية حار، غير كلي ماهوش حار غادي نزيد عليه شوية حار. وغادي اللي ياكله يطيح tellement لي حار. غادي ندير معاه شوية تاع كمون، شوية تاع راس الحانوت. Voilà مع البردي tout ça مع la grippe، حبه محاجب ورقدي غدوه تصبحي نيشان، ما عندك على تروحي للطبيب. Voilà خليها تتجمر فيما بعضها، وكي ينقص لي هذاك الماء ما زيد عليها لا ما لا والو. دوك البصل هذاك يطلق الماء تاعو، la sauce tomate فيها الماء مع ديك طوماطيش. Donc خليها غير في بعضها، وكي طيب لي غادي نطفي عليها. بعد ما خليت اللاطه تاعي يحت مليح مليح. Donc شوفوا كيفاش هي دايرة، باش الماء برك هذاك الماء اللي فيها. شوفوا كيفاش راهي vraiment طرية. ديال الزيت نخدمها. Des boules كيما تاع حبة الكليمونتين نحطها. تاعي هم راني قرصتهم. Donc c'est très important نخلوها تريح، puisque ديك تريح كي تريح العجينة نديكو نيطالوها ونحلوها. انا غادي نخليها، غادي نغطيها، غادي نخليها تريح au minimum 20 minutes. Donc d'après ما la pâte تاعي راهي ريحت، ça y est plus de 20 minutes ريحت. Donc انا juste وجدت معكم هادي، c'est juste باش نشد la forme تاع المحاجب تاعي. Donc انا هادي كرطونه كانت عندي، donc قطعتها forme carré ودرت لها ال papier sulfurisé juste باش نخدم عليها. Donc هاد الكرتونه vraiment تساعدك كي ما يكونش عندك شكون يرفد معاك الحبة تاع المحاجب. Donc c'est juste ديريها هنا وتحطيها directement في المقله. وهذا الزيت تاعي اللي وجدته باش نخدم la pâte تاعي. نديرو شوية تاع الزيت، نجيب la boule تاعي اللي تكون ريحت، نخدمها غير بسياسة غير بلاتي. هاد الكرتونه غادي تساعدكم الخدمة، surtout كي تكوني وحدك. Donc هنايا غادي نبداو نجبدو غير بالسياسة. راني كسلتها. بسم الله. donc نجيب هاد ال côté غنديره هنا. نجيب هاد ال côté toujours كسلو، غادي نزيده هكا، ندير شوية la farce تاعي. Étaler un peu partout كيما راكم تشوفوا هنايا. Après نجيب هذا ال côté هذا ال côté نزيدها شوية زيت. Et voilà حبه المحاجب تاعنا راهي واجدة. Donc بال papier هذا غادي ترديها، غادي تجيك سهلة في الخدمة. ونجيب حبه المحاجب تاعي ونحطها بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا. نحط ليه facilement، نزيد نخدمها انايا un petit peu. Voilà c'est facile. ونخليها طيب، نقلبوها. Et voilà حبة المحاجب تاعي طايبة، غادي نقلعها. Hop شوية زيت وشوية نزيد بنفس الطريقة، نزيد نجيب الحبة تاعي اللي خدمتها. Hop بسم الله ونحطها. Voilà طريقه سهلة. بيد ما هذه نخلوها طيب. Donc راني رجعت لكم هنا يا حبابي بعد ما كملت المحاجب تاعنا. Donc كيما راكم تشوفوا فيهم وريهم لكم. Donc هادو هما المحاجب اللي خدمناهم كيما راكم تشوفوا هنايا. دروك انا راني خدمت المحاجب، وكي كملت لي la farce العجينة اللي بقات خدمتها من دروك. Donc parce que c'est la même pâte تقعد تخدموها من دوك كيما راكم تشوفوا راهو مازال حامي. نقسم لكم شوية شوفوا كيفاش جا croustillant، شوفوا كيفاش جا مورق من الداخل. Donc vraiment شوفوا il est transparent. Voilà كيما راكم تشوفوا هنايا هذا المدلوك تاعنا وهادو المحاجب. Donc كيما نقولوا حنا deux en un في une pâte وحده، نخدموا زوج صوالح، وحده للعشاء وحده للقهوة تاع الصباح pourquoi pas. Voilà كيما راكم تشوفوا. Donc حبيباتي نتمنى هذه الوصفة تكون عجبتكم، نتمنى تسيوها ان شاء الله وتعطيكم la même résultat اللي عطاتهاني انا. ونتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله مع شي ودلالة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.